درسنا اليوم أيها الأصدقاء ما زلنا في شرح لأهمية دالة if في البرمجة، لكن اليوم الإف لدينا if مثل الدرس الماضي. إذا تم تنفيذ الإف الأولى لا ننهي البرمجة، لا بل يوجد سطر استثنائي يقول إذا لم تتنفذ الإف خذ الاحتمال الثاني. في الدرس الماضي كان لدينا شرط واحد أن أي 2 إذا كانت أصغر أو تساوي أكبر أو تساوي، وكانت كلمة then هنا. أما اليوم هذا السطر الذي هو الإف له شرطان. الشرط الأول أن أي 2 يجب أن يكون أكبر أو يساوي 0، وكلمة and الدالة and تقول التي تساعد if تقول ويجب أن يكون أي 2 أصغر أو يساوي 35. نحن أصغر أو يساوي 35 تعلمناه، لكن أن يكون أكبر أو يساوي 0 هذا جديد، بما معناه لا نستطيع أن نكتب ناقص 2. ناقص 2 لا يتحقق فيه الشرط. إذا طلبنا التنفيذ نرى أنها تجاوزت الاحتمال الأول وسوف تذهب إلى الاحتمال الثاني، ورأينا أنها أيضا تجاوزته. فإذا انتهت البرمجة هنا ولم نحقق أي رمز. إذا كان الرمز B محذوف وطلبنا التنفيذ مرة أخرى نلاحظ لم يتم تسجيل أي رمز، لأن الرقم ناقص 2 لا يتحقق فيه الشرط إنه ليس أكبر أو يساوي 0. فإذا نحن الآن سوف نحصل على 3A بشرط أن يكون الرقم المكتوب ما بين 0 أو 35. فإذا إذا وضعنا رقم 10 يجب أن يتحقق الشرط. هذه الأمور برمجية تساعدنا في فهم الفيجوال بيزك والعلاقات الرياضية والشرط. نلاحظ أن هنا سوف يتحقق شرط وتجاوز else if لأنها لا داعي لها، انتهت البرمجة. فإذا رقم 10 متوافق مع الاحتمال الأول، ماذا سوف نضع لكي يتحقق الاحتمال الثاني الذي يقول أنه أكبر من 36، أكبر أو يساوي 36 الذي هو الرقم التالي لل 35، أكبر أو يساوي 36 وأصغر أو يساوي 70. فإذا لنفترض أننا كتبنا 71 وحذفنا الأي، لا يتم تنفيذ البرمجة لأنها لم تتحقق بالأولى ولم تتحقق في الثانية. 71 هي أكبر من 70، نحن نقول أصغر أو تساوي 70. فإذا كتبنا 70 نرى أنها الاحتمال الأول لم يتنفذ، لكن الاحتمال الثاني من الشرط، نلاحظ الاحتمال الثاني من الشرط تم تحققه وسوف يتم وضع 3. نحن نشرح بالتفصيل ولكم أن تقدروا وتستوعبوا وتفهموا دالة if. إنها رموز بسيطة جدا، لكن البرامج تطلب رموز أعقد من هذا. دالة if ضرورية جدا، ودالة else if ضرورية جدا، ودالة and ضرورية جدا. ونحن استوفينا درس اليوم، نلتقي غدا بإذن الله.